السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا يا ربي في كامل في احسن الاحوال. اليوم غادي نشارك معكم واحد المخمرات صغيورين كيجيو زوينين. ها نتوما بقاو معايا حتى تشوفوا المقادير والطريقة ديال التحضير ديالهم. كناخذوا واحد زلافه ديال الفينو، ها نتوما جوج زلايف ديال الطحين فرص، كنديرو جوج زليفات ديال الطحين ديال الفورص يكونوا عامرين، كنديرو جوج معالق كبار ديال الزيت البلدية، ها هي شوية ديال الملحة، شي شوية ديال سنيده، صافي. وكنبقاو نجمعو بشوية ديال الماء دافي. وسمحوا لي راه نسيت ما قلت لكم معلقه كبيرة ديال الخميره ديال الخبز، ها نتوما ها هي معلقه ديال الخميره كنت غادي ننساها. صافي. وكنجمعو بشوية ديال الماء دافي. هنا البنات غنبقاو نعجنو هاد العجينة ديالنا. كيبان لي راه كلشي كيعرف كي كتعجن العجينة، راه ساهله. كنبقاو مستمرين على هذا الشكل هذا، وكنديرو شوية ديال الماء دافي باش كنجمعو العجينة، راه ماشي بالماء البارد. هانتوما البنات من بعد ما جمعنا هاد العجينة هادي، هانتوما شوفوا كندلكوها واحد شوية، راه ماشي بزاف كندلكوها، ومن بعد كنديروها في واحد البانيو بحال هكذا، كنديروا فيه هاد العجينة وكنغطيو بالسلوفان، كنغطيو وكنخليوها حتى كتطلع في الخميره كتخمر. هانتوما عاد كنحيدوها وكنستعملوها نخدموا بها. هانتوما شفتوا معايا. هانتوما البنات بالنسبة للحشوه ديال المخيمرات ديالنا، عندنا واحد شوية ديال الخس مقطع على هذا الشكل هذا، هانتوما تيكون صغير مقطع بحال هكذا، شفتوا. عندنا شي شوية ديال الزيتون مقطع حتى هو، شوية ديال ال fromage rouge، شوية ديال dinde fumée، واحد معلقه كبيرة ديال المايونيز، جوج معالق ديال الجبن جبلي ولا اي جبن عندكم، واحد شوية ديال البزار وشوية ديال الملحة. كتجي هاد الحشوه باردة وزوينه بزاف، كنتمنىكم البنات باش تجربوها. هانتوما البنات شوفوا معايا من بعد ما خمرات لنا هذيك العجينة ديالنا، شوفوا كيفاش كتولي على هذا الشكل هذا. انا دابا غادي نبقى كناخذ نديرها بحال هكا، هانتوما كنحيدها من هذا البانيو كنديرها هنايا فوق شي طاولة، صافي. وكنقطعوها على هذا الشكل هذا، كناخذوها كنديروا شي شوية ديال الفينو بحال هكذا، وكنديروا هاد العجينة ديالنا هكا، صافي. وكنبقاو كنطلقوا بالمدلك، راه ساهلين كيجيو. هانتوما بقاو معايا حتى نطلقوا بالمدلك، شوفوا كيفاش غادي ندير لها. هانتوما البنات من بعد ما طلقنا العجينة ديالنا، شوف كي كتكون السمك ديالها بحال هكذا، هانتوما ما رقيقه ما غليظة، حيت راه ما كنخليوهمش يخمروا، راه déjà هما خامرين. انا غادي نديرهم على شكل مربع حيت طلعوا لي في الراس دوك مدورين، بغيت نبدل زعما شي شوية قلت الشكل. هانتوما كنضربوا هاد الجنيبات بحال هكذا على هاد الشكل هذا، كنديروا هاد الجنب حتى هو بحال هكا باش ما كيجيوناش عوجين، حتى هاد الشكل هذا عاوتاني كنديروا له هكذا. المهم كنبقاو غادي على الجوانب بربعه. هانتوما ها العجينة ديالنا ولات عندنا مقاده، شفتوا كنديروا له بحال هكا. هذه طريقه سهلة، شفتوا كيفاش كنمشيو كنديروا لهم شرائط بحال هكذا، وكنضربوا عاوتاني بحال هكا. اللي بغى يصغر يديه يصغرها، واللي بغاهم كبار يديرهم كبار. انا بغيت نديرهم بحال شكل شاورما، بغيت نديرهم معمرين. هانتوما شوفوا معايا، شفتوا كيفاش كيجيو على هذا الشكل هذا. هانتوما شوفوا البنات كيفاش بحال هكذا كيجيو غزالين. كنديروا شي ميدل بحال هكذا وكنحطوه فيه حتى كنكملوا هادشي ديالنا كامل. راه هاد الطريقة هذه كتجي ساهله، بلا ما كتسهل عليكم المأموريه، بلا ما بنادم كيبقى عاد كيبقى بشوية عاد كيدير هذا، كيطلق العجينة عاد كيبقى يدير بالكاس عاد هذا. من الاحسن هذه ساهله بزاف. هادو درتهم شي شوية كبار وبغيت نقص منهم، كتجي ساهله بزاف هذه. وكتلقيها بهاد القطاعه كتقطعيها، واللي ما عندوش هذه يدير بالسكين. ها نتوما كنبقاو كنحطو على هذا الشكل هذا. هما البنات شوفوا من بعد ما حطيت هاد المخيمرات هنايا، ها نتوما كنشوفوا كيديروا دوك الفقاعات كنقلبوهم، شفتوا؟ وكنبداو دائما البنات بدوك الاولانيين اللي كنا درنا باش كتنفخ لينا العجينة. دوك الاولين اللي كنا قطعناه هما اللي كنديروا. ها نتوما شوفوا معايا، كنديروا بحال هكا وكنبقاو كنقلبوا في ديك المخيمره ونعاودوا كنقلبوا ونعاودوا حتى كتنفخ لينا. ها نتوما راه كيجيو ساهلين وزوينين بزاف وكيجيو منفوخين، ولكن النفخة راه في الطياب. ها نتوما انا قلبت عاوتاني دابا، انا غنبقى كنقلب حتى كتشوف هذيك المخيمره ديالي تنفخات ليا. كنبقاو مستمرين على هذه العملية حتى كتنفخ لينا. نتوما البنات دابا غادي نديرو الحشوه ديالنا. غادي ناخذوا هاد الزليفه هذه فيها الخس مقطع طريفات صغار كما قلت لكم قبيلة، جوج ديال المعالق ديال الجبلي تنديرهم حتى هما هنايا، شوية ديال la dinde fumée، fromage rouge، كنخلطو كلشي، مايونيز كنديرو معلقه كبيرة. شوية ديال الزيتون خضر، كناخذوا شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار. صافي راه ساهله الحشوه البنات، توجد دغيا حتى تقرب كاع تودن المغرب ويمكن لكم ديروها ساهله، تعمروا بها دغيا. هانتوما مليحة. صافي كنديروا هادشي وكنبقاو من بعد كنخلطوه في شي اناء. بس انا هادي صغيرة الحق ماشي مشكل. شتي كي كتجي هاد الحشوه زوينة، واللي بغى يزيد فيها بيض مسلوق مقطع طريفات يزيدو، واللي بغيتو الطون اللي عجبكم ديروه. انا راه في الحقيقة خصني ندير فيها الطون، ولكن ما تصابش ليا الطون ماشي مشكل، اللي تصاب كنديرو. كنبغي نسهل عليكم زعما. ها نتوما شفتوا البنات كيفاش كتجي. صافي من بعد كنبداو نعمرو بها دوك المخيمرات ديالنا. ها نتوما البنات من بعد ما وجدنا ديك الحشوه ديالنا، شوفوا كيفاش كتجي على هذا الشكل، كتجي زوينة بزاف. وكنتمنىكم البنات باش تجربوها. ها نتوما شوفوا كيفاش كتجينا، كتجي غزاله ولذيذه بزاف. شوفوا البنات، شوفوا كي كتجي زوينة. كنتمنىكم البنات الله يخليكم باش تجربوها وتخليو لي تعليق من التعاليق ديالكم، وبارطاجيو هذا الفيديو هذا مع الاصدقاء ديالكم والمهمات ديالكم، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد عندي في القناة ديالي. يلا بسلام عليكم.